سلام عليكم. الفنان طالب يوجهون اتهامات خطرة لوزير العدل عبد اللطيف وهبي. وهذه التفاصيل قبل ما نبدأ، ما تنسوش الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة باش توصلوا بجديد يستمر الراسبون. في الامتحان الكتابي لنيل شهادة الأهلية لمزاولة مهنة المحاماة في ترافعهم من أجل إلغاء نتائج الامتحان الذي اعتبروا أنه شابته خروقات، حيث وجهوا اتهامات إلى وزير العدل وهبي بخرق القانون واستغلال النفوذ، ما عبروا عن صدمتهم من موقف الأحزاب السياسية والبرلمان إزاء قضيتهم. أعضاء من اللجنة الوطنية لضحايا امتحان الأهلية لمزاولة مهنة المحاماة اتهموا وهبي بخرق القانون المنظم لمهنة المحاماة على خلفية تصريحات التي أكد فيها تدخله من أجل تمكين ممتحن من الترشح خارج الآجال القانوني، متسائلين عن من يكن هؤلاء الذين تدخل لهم الوزير لتسجيلهم. وقالت عضوة باللجنة الوطنية لضحايا امتحان الأهلية لمزاولة مهنة المحاماة أن الوزير خرق القانون أيضا بتصريحه بأن عدد الناجحين في البداية كانت 800 ناجح، وتدخل ليرفع العدد إلى 2081 بخفض معدل النجاح. نشكركم على حسن المتابعة.